5 4 1. سلام، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا ملاح، tout le monde va bien. Ça fait très longtemps ما شفتوناش في يوتيوب على جال هدايا. طولنا عليكم بزاف، سمحوا لنا، بصح اليوم جبنا لكم معنا طبيبه اخصائية في علم النفس. الله يبارك، الله يبارك. la surprise من بعد نهضروا. Bon، على بالي طولنا عليكم صيف complet، تعرفوا سياحة سباحه، دوك تاع شتا جينا ب les suites الواعرين. الحمد لله يا ربي، هاد les suites الواعرين تاع شتا déjà، اللهم غيتنا غيتنا في عن امين. آمين. ايوا، هاد les suites هادوما مهديين من عند نو فيرسايز. هادوما deux jeunes، c'est des garçons، فتحوا ماركة جديدة راهم يبيعوا فيها les suites، يخدموا les suites تاع les garçons، تاع les filles، les couples، اختك مع خوك مع خلوطه، l'essentiel c'est mixte. يقدروا كاين كلش. يقدروا يلبسوهم رجال، يقدروا يلبسوهم نساء، و même temps عندهم كاع les couleurs. قولوا لنا برك في commentaire شكون جا شباب، est-ce que انايا، est-ce que انايا، est-ce que انا هاك، قول لهم est-ce que la livraison. Détail صغير بالك يهمكم، يخدموا la livraison 58 ولايه، لهنا sur Alger ب 40000، mais برا الولايات قد ما تبعد الولاية قد ما يزيد ال prix. تلقاو الانستغرام تاعهم من تحت، بعثوا لهم ولا حابين تشري تريكوات شابين. واش عجبك انت، هذا ولا هذا؟ قولي الصح. انا OK، merci، يعطيك الصحه، بارك الله. تقدر دير به sport ثاني باي. هذا مليح وكان ندير به sport. Sport لازم تجي l'énergie. هنايا رانا في la salle de sport Energym، la plus grande salle de fitness هنا في Alger Centre. مرحبا بكم، ولا عندكم un objectif تاع perte de poids ولا prise de masse، ولا حابين تزيدوا، ولا تنقصوا، مرحبا بكم تجوا ديروا sport عندنا. انستغرام تاعنا تلقاوه من تحت. عندنا une semaine هكا كونسينا des stories في ال compte تاعي انا وال compte تاع عبدو sur انستغرام، قلنا لكم احكوا لنا المشاكل تاعكم لهنا ب des messages vocaux باش حنا نجيبوا لكم اخصائية نفسية ونتحاوروا ونمدوا لكم راينا باش حنا نفيدوكم وتستفادوا نتوما باش تلقاو حل لهذه المشاكل، بالك نطوروا من نفسنا ونطوروا من نفسكم ثاني معنا. اختصائيه نفسية هي اللي راح تعاونكم في les idées تاعكم. حنايا راح نمد لكم quelques idées mais من les expériences صغيرة هذه اللي عشناها في حياتنا، mais الدكتور تاع الصح هي اللي راح تمد لكم les idées شابين كاع. Alors suivez هاد la vidéo، هاد la vidéo راح تكون طويلة شويه، même ولا ما عندكمش الوقت، même ولا عندكم قرايه، افتحوا fenêtre تاع يوتيوب، خلوا la vidéo تمشي، اسمعوا بك ال son تاعنا وروحوا قراو ولا روحوا خدموا ولا روحوا ديروا حوايج اخرين. يقدروا يديروا كيما ندير انايا، نلعب Play، monter kit main، نشوف نسمع بزاف عفايس يوتيوب. Très bien. Bien. بزاف des vidéos نسمعهم. تما راك لازم تلعب تسويفيوها. وراك تستفاد و même أنا نسمع. Oui، très bien. هاد la vidéo لازم تسويفيوها خوتي، يا لو كان ما تسمعوها بك، ماشي شرط تشوفوها، اسمعوها بك، la qualité son normalement تخرج شابه باذن الله. Alors اسمعوا هاد la vidéo، لازم تسمعوها باش تربحوا بزاف des idées، وراح نهضروا على بزاف رؤوس اقلام. هذا الفيديو فيه بزاف مواضيع، كل موضوع تلقاو فاصلة تاعو، راح نبعث لكم direct la description، تلقاو الوقت اللي حابين تشوفوا فيه هذا la vidéo. على بالك تشوف هذا الفيديو بس ان الموضوع ديالك انت en personne، اذا عندك تا موضوع تاع حب، تاع عشق، عندك مشاكل مع باباك، عندك مشاكل مع مخدرات، تقدر تدخل la description directement تشوف التوقيت اللي فيه هذا الموضوع، تدخل directement تشوفه. كما قلت لكم كاين بزاف des chapitres في هاد la vidéo، chaque موضوع ينتريسيك روح directement ليه. Salut, salut, je m'appelle Ikram, j'ai 23 ans. Moi, en fait, j'ai vécu plein de traumatismes qui ont fait que وليت باردة بزاف. C'est-à-dire que je m'en fiche que si quelqu'un veut venir, qu'il vienne, qui veut partir, qu'il parte, je m'en fous. Et genre, j'arrive jamais à montrer mes sentiments. C'est pas que j'arrive pas à montrer mes sentiments, c'est que je m'attends toujours au pire. À mon avis انايا كي تعيش dans un entourage وين يخدعوك ولا يديروا لك حاجة ماشي مليحة ولا يكذبوا عليك ولا كيما نقولوا يديروا لك عفايس ماشي ملاح، c'est vrai عندها الحق، تولي بارد، تولي ما ديرش confiance، تولي calme بزاف، تولي même بعيد شر واحد يدير accident قدامك ما يشوكيكش، لا je normal، c'est vrai. انا هاد ال vocaux سمعتهم côté واحد اخر، عباكش من côté ما على بالهاش بالدنيا، تسمى هادي ما تهماش قرايتها، ما تهماش حياتها، ما تهماش صحتها، ما تهمها والو. انا mon avis في ال côté اللي سمعت منه راهي غلطه، parce que لازم تهمك الدنيا، malgré شغل تدي صدمات، تعيش بزاف des cas مع بزاف عباد في حياتك، mais لازم toujours يكون عندك but، toujours تحوس تخدم تخدم t'avances. Très bien. À mon avis. هي لا هكذا مليح، لا هكذا مليح، شو الصدمات بزاف ماشي مليح. دوك هذه واش صرا لها؟ واش راهو صاري لها؟ صاري لك شغل كي واحد كان يمشي طاح في حفره، بصح قعد في هذيك الحفره. دوك انا نسقسيها هنا، تحبي تقعدي في هذيك الحفرة تقولي يا ربي سهل خليني هنا خير راني مليحه، ولا تحاولي تخرجي روحك من هذيك الحفره؟ هي قالت لك لا لا، وليت باردة، وليت ما نحسش، وليت درك حاليا هذا ال vocal تاعها سمعته مليح. قالت باللي انا ما على باليش même بوالديها، même بالاخر، ما تحس بحتى حاجه، ما لا فرحه لا الحزن. Non، هذا ماشي مليح. لازم نرياجيو، لازم لا كنا فرحانين نعبروا على الفرحة تاعنا، لا كنا زعفانين مقلقين نعبروا على الزعف تاعنا. شفت كي نتلقاو الصدمه، حنا كامل في حياتنا نتلقاو صدمات، بصح تتلقى الصدمة صدمة زائد الوعي يخليك تخرج من هذيك الصدمة بنتيجة مليحه. بصح الصدمة بلا وعي كما سمعنا دوكا، je m'en fous، ما على بالي بالدنيا، ما على بالي، هذه الصدمة بصح ما كاش الوعي. دوك الوعي كيفاش نخرج من هذه الصدمه، دوك كيفاش تخرج من هذه الصدمة هنا كيما. ال psychologue واش يدير؟ الحاجة الاولى اللي يديرها ال psychologue هو التفريغ الانفعالي، يسمى انا نسمع لك. صدمة معناتها صرا لها blocage، تبلوكات خلاص، ما عادتش تحب تهضر، ما عادتش تحب تحكي، ما على باليش بيك، ما على باليش بيه، رحت جيت دخلت لحياتي خرج. هنا واش لازم تدير؟ تروح الانسان كبير واعي وثقه، confiance. Bien sûr. ايه تقدر تحكي. تحكي لها الصدمات هادو. لا لا، في حاله ما حبتش تروح عند psychologue، تحكي لها على الصدمات هادو اللي صراو لها وتوري لها هذيك المراة ولا الراجل ولا هذاك الكبير الناضج واش يدير. ومن بعد و après خلاص، كي طحتي في الحفرة c'est bon، ومن بعد واش ندير و après؟ donc انا نقعد هكذا ندخل داخل الحفرة ما نخرجش روحي. لازم تروح لواحد ولا وحده خارج من هذيك الدائره. donc مع والديها مش حتلقى راحتها، مش حتحكي كلش لوالديها، كاين عفايس تحكيهم، عفايس تخبيهم. عرفت علاش مليح اللي يروحوا لعند ال psychologue؟ علاش عندنا حنا les psychologues البنات surtout هادو تاع 19 سنة و20 سنة وكل حاجة يهضروا كلش، تقول لي انتيا كنت à l'aise معاك خير من يما، انا ما تعرفنيش تحكي لي كلش. ومن باب واحد اخر يمكن يماها تعاقبها، mais انا ما نعاقبش، انا نوري لك واش ديري. خلاص c'est bon، راكي غلطتي، نوري لك دوك انا واش ديري باش تصلحي الغلطة تاعك. هذا يسموه في علم النفس التبلد العاطفي. انا ما حبيتش بزاف نعطيكم الاخر، بصح يسموه التبلد العاطفي. كي تصرى لي صدمة يصرى لي blocage، نبقى هكذاك. السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم حبيت نهضر على ال problème اللي صاير بين الوالد والوالدة، انهم تجوزوا في السابق بالغصب، يعني كي كبرنا وحنا كثمرة العائلة يعني حسينا ب les problèmes هذا باللي مأثر عليهم بزاف. حبيت انا كبنتهم حبيت نغير هذا الشيء، حبيت انه ننسيهم انه تزوجوا بالغصب، حبيت انه نزرع énergie positive بيناتهم، ما يظهرش عليهم الكآبة والحزن. يعني دائما ما نحاول نغير الطاقة السلبية اللي موجودة في الدار طاقة إيجابية، mais ما عرفتش الطريقة اللي نعتمدها، لأنه أحيانا نعود نعطي نكت، نتمسخر معاهم هكذا، على الأقل نزرع نوعا ما ابتسامة عليهم. À mon avis هذه حاجة très importante اللي تعلمتها من عند عباد كبار: les enfants ما يدخلوش روحتيهم في les problèmes تاع والديهم. هذه حاجة الاولى. الوالدين يقدروا يدخلوا في les problèmes تاع les enfants، دوكا il est pas bien، ماهوش راح لمسيده ويبكي tout ça، لازم ندخلوا، انا اللي جبتو، انا وليدي هذا، tu vois. mais انايا دوكا بابا سكرجي يدخل خبط للدار ولا يما ما على بالو شنو، ما ندخلش روحي فيها، ندعي لها بالهدايه، تبقى toujours يما. ماشي كي بابا سكرجي تسمى j'ai l'occasion ما نباتش في الدار، نضرب مع بابا، نضرب مع يما، يقولوا لي، انا نقول لهم انا ما عنديش بابا، انا مسؤول على روحي، non. الجو العائلي هذا راح ياثر سلبيا على الطفل، ما تقولش كاع ياثر ايجابيا. دوكا الطفل هذه ماشي enfant في مرة 20 سنه، حسب سمعت الفيديو انايا. كبيره. 20 سنة ماشي enfant. تقول لي انت ما تدخلش روحه في بابا، تنصح. انا ما انا هذا واش حبيت نقول لك. كيما قلت دركا حاجة انه الولاد ما يتدخلوش في والديهم. شوف، ما يتدخلوش بصح يتدخلوا في الخير، معليش، normal. باش ندخل انا كيما قلت نعصي بابا ولا نعصي يما، تقول لي يما ما تخرجيش، نقول لها لا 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 لا، ماشي هكذا. صح، ندخل في الخير normal عادي. قال لك يوجد في النهر ما لا يوجد في البحر. قادر الاب نتاعي ياخذ نصيحة من عندي، بصح قال هذه المشاركة هذه اللي كنا نسمعوا في ال vocal تاعها انه انا ندخل عليهم طاقة ايجابيه، نضحكهم وكل حاجه. هنا مليح انها تدخل طاقة ايجابية وتضحكهم، بصح هنا ما عالجتش المشكل من الاعماق. واش دير هنايا؟ دوك نفهمها واش دير. لو كان تروح لعند باباها par exemple تسقسيه شنو هما الحاجات الملاح في يما، زعما مثلا يقول لها على باليش انا شاطره، ملك بنت فاميليا، تعرف طيب، رفدت لي يما، رفدت لي بابا بكري. دوك الحاجات هادوما تروح ليماها تقولهم لها، تقول لها ايه ولا غير بابا اليوم واش قال فيك، واش قال فيك، واش قال فيك. دوك الوالدين هادو اللي راهم في صراع ام نهار كامل متفكرين غير الحاجة السلبيه. حنا واش نديروا هنايا؟ راح نفكروا كل واحد فيهم بالايجابيات اللي عند الاخر، باش الواحد كما نقولوا يحمد ربي على واش عنده. ويما ثاني كيف كيف، قال يما وشنو هي الحاجات الملاح اللي في بابا. mais c'est ça la solution اللي تبروبوزيها لها. هنا باش يوطدوا العلاقة اكثر واكثر. من جهة واحدة اخرى قالت باللي بابا ويما تزوجوا بالغصب، نفكروهم، نعطوهم كش نموذج في الحياه، في الدنيا، مثلا تاع بنت خالتها، بنت عمتها، خالتها، ما على باليش، تزوجت ماشي بالغصب، علاقة حب عن علاقة حب، ومن بعد ولاو طلقوا. نفكروهم بهذه الحادثه. قال بابا شوف، malgré فلانه تزوجت كانت تعرف فلان بصح طلقوا، ما عاشوش مهنيين، mais نتوما الحمد لله عشتوا مهنيين، جبتوا الاولاد. نفكروا مثلا par exemple ما على باليش انايا كاين واحد تزوج وحده ماشي بنت فاميليا ولا العكس، قال بابا شوف ولا غير ماشي الاخر، بصح شوف يما الله يبارك، يعني الحمد لله كي ربي رزقك بوحده بنت فاميليا. شفت الطريقة اللي ندخلوا ليهم، يعني باش نوطدوا العلاقة ما بيناتهم. هذه هي، هكذا لازم تدير. الجزائر. J'espère que vous allez bien. Je m'appelle Hadil, j'ai 20 ans من ولاية سوق هراس. أنا درك ما جيتش نحكي حكايتي، جيت نحكي حكاية إنسانة تعرفت عليها في la fac et je vais maintenant vous raconter son histoire. هذه الطفلة اسمها روان، عندها ظروف عائلية جد قاسية كما تقول هي. هذه الظروف خلتني نبعد على الطريق وندخل في domaine خاطيني اللي هو تعاطي المخدرات والمهلوسات. يعني وين تحس روحها قلقة وتتفكر ظروف العائلة تاعها تتناول المهلوسات. ديما نجبدها عندي، قال راكي في طريق غلطة وكذا، نقول لها تحسي روحك مقنوطة قلقة، صلي ركعتين، اقري في كتاب ربي يزول كلش. تقول لي ما كانش حاجة تنسيني وتفرحني قد الإيريكا، عافانا الله وإياك. حاولت قداه مرة نبعدها على الطريق هذه وما قدرتش. نشوفها بالحالة ذي قلبي يتقطع، حابة نعاونها نخليها تخرج من الشي اللي راها فيه. et à la fin merci beaucoup، ان شاء الله تريبوندو علينا، يعطيكم الصحة. à mon avis انايا صلات وكانت تصلي دوكا c'est bien، من مليحة صلات كي تصلي دوكا، بصح ما حش تفيدك. à mon avis كي تصلي دوكا وانت راكي تضربي في la drogue، راكي تضربي في ليريكا، ما حش تفيدك، خاطر تصلي ومن بعد تروح تضربي ليريكا ومن بعد تدوشي ومن بعد تصلي ومن بعد تضربي ليريكا، باش تولي روتين شو راكي تلعبي مع الدين انت، ما عندها حتى معنى هذه. mais à mon avis انايا لازم تخرجي من هاد البقعة اللي راكي فيها، لازم تخرجي من هاد la situation، اخرجي من l'entourage تاع la drogue وادخلي في un entourage واحد اخر تاع sport، تاع قرايه، تاع دين، تاع حاجة اللي تنفعك، اللي على بالك بيه باللي انت personnellement بلي تنفعك. على بالك بلي sport مليح، على بالك بلي الصلاة ماشي مليحه، على بالك بلي الصلاة مليحه، على بالك بلي وكان تروح ديرها في سميتو ماشي، على بالك بلي هاد الحاجة مليحه. هذا واش نقدر نقول لك. دوك انت كي كنت تطلع الصلاة كنت تقول لها هذا ال moment ماشي مليح تاع تدوشي، من بعد تليريكا، من بعد تصلي، من بعد تدوشي، تاكلي، هاك بلي صلاة. هذا c'est un avis، ما تصليش. non، خذ راحتك. نعطيكم سؤال وجاوبوني. Par exemple نتايا مرضت من كرشك، تروح تصلي باش تحبس عليك السطر؟ Non، شرب دواء كي نبرا. Très bien، راك انا مريض. راح نصلي وندعي ربي تحبس لي السطر. بصح باينة بلي ناكل دواء ما راح نصلي، باينه. لا لا، تروح لعند الطبيب، هذاك الطبيب يعطيك الدواء باش تحبس لك السطر تاع كرشك ولا تاع قلبك ولا تاع عينيك ولا ما على بالناش اي، صح ولا لا؟ Bon، انا نهضر عفسه خفيفة باش ما زدت ما حش تفيدك complet، parce que زدت لا صاروخ ليريكا تنساي، OK نسينا المشكل، après ساعه، 2 سوايع، 24 ساعه، تعاودي تولي نفس المشكل، تعاودي تاكلي، هي رايحة تدور، قاعدة تدوري في بلاصة واحده. هنا دوكا هذه الطفلة يعني صاحبتها اللي راهي تقول باللي حبيت نخرجها من الصلاه، ندير كما نقولوا حبيت تخليها تصلي وكل حاجه، ماهيش راح تنفعها. انا نعطيها لها كما نقولوا يعني direct، لازم تتصل بوالديها، الناس الكبار، والديها يدوها لعند مختصين، مختص نفسي زائد مختص عقلي زائد الناس الكبار اللي راهم كما نقولوا ناس واعيين وكل حاجه، باش يحلوا المشكل هذا نتاعها، المشكل تاع ليريكا ومشكل تاع المخدرات ومن بعد مشاكل البيئة نتاعها اللي راهي فيها. يعني بصح باش تنصحي صديقتك انها برك ارواحي صلي، ارواحي اقري في القران، ارواحي هذه، ماش تفيدها. وزيد بزيادة راني نشوف فيك غير انت اللي راكي تجاهدي معاها، يسمى هنا يد واحده، راكي بيد واحده، ويد واحدة كما نعرفوا ما تصفقش. لازم يكونوا كامل دايرين بها، باباها، يماها، خاوتها، ال psychologue، le psychiatre، باش تخرج هاد الطفلة من الازمة هذه تاعها اللي راهي فيها، لانه كاينه مادة دخلت الجسم تاعها هي اللي تتحرك فيها، يعني هي ماهيش واعيه، كاينه مواد راهي تحب راهي تخليها تزيد تدروغي، وحنا نقولوا لها روحي صلي، ماهيش راح تاخذ بعين الاعتبار اصلا النصيحة هذه نتاعنا. هذا واش يسموه، باش كي تصرى لي مشكل نشرب ليريك، يسموه هروب من الواقع. علاه ما نواجهش انايا المشكل تاعي؟ علاه ما نروحش ان أنا المشكل تاعي، الطاقة السلبية نخرجها في ال sport، l'énergie هذه السلبية نخرجها في ال sport؟ علاه ما نخرجش نروح نمشي، نروح نحوس مثلا، نروح انا ويما الكاش بلاد، نبدلوا مثلا البلاد، نروح نريحوا يومين، 3 ايام، سمانه ونعاودوا نولوا. علاه تخمامنا يركز غير على المشاكل، ومن بعد باش نهرب من المشاكل نروح نشرب الدواء باش ننسى؟ وهنا واش راح يصرى لها؟ كانت تشرب قبل حبه باش تنسى، ومن بعد تولي تشرب زوج حبات، ومن بعد الجسم نتاعها يولي demander ثلاثة وربعه وخمسه. يمكن المشاكل ما حبسوا، المشاكل تاع دارهم كما قالت الطفله، مشاكل عندها مشاكل في الدار وكل حاجه، بالك المشاكل خلاصوا، بصح هي حاصله في مشاكل نفسها. وحبيت برك ننبه حاجه، لازم وحده ما تكونش في الدائرة نتاعها، لازم وحده تكون كبيرة وواعيه، ماشي انت راكي في نفس العمر نتاعها. كما يقولوا الصاحب ساحب، قادرة يجي نهار انت تسحبك للحاجة اللي راهي هي دير فيها. دوك راكي انتيا في موضع القوه. هذه انا نهضر على صاحبتها، ماشي على اللي راهي تدروغي. على اللي راهي تهضر معنا دوك. على اللي راهي تهضر معانا دوكا. دوك انا كي نكون في موضع القوة نقدر ننصح اي. انسان اخرج من هذا المشكل، ما ديرش هكذا. صح يجي نهار انا نكون في موضع ضعف، واش ندير؟ نروح ندير كيما دارت صاحبتي باش ننسى انا تاني. ما ولا صاحبتي تقول لي هاكي بهذه الحبة راح تزهاي، بهذه الحبة راح تولي تضحكي وفرحانه وكل حاجه، راح ندير كيما هي كي يكون في موضع ضعف، كي يكون ضعيفه. Bon، السلام عليكم. Donc انا ما عنديش une حكاية précise ولا quelque chose، حبيت برك تمدوا لي نصائح حول الموضوع la confiance en soi-même. Des fois انا ما عنديش confiance en moi, par exemple même في القرايه، la vie en général, la vie تاعي quotidienne و même في القرايه. Par exemple quand في les examens ولا في les interros نروح نريبوندي، malgré la réponse تاعي تكون juste, mais j'en doute، عندي les doutes هكذا، وسواس كشغل وسواس. حبيت تمدولي بعض النصائح والتوجيهات كيفاش نتعامل مع هاد الافكار وهذه، على بالكم، هاد الوسواس مع النفس، مع روحه. المهم merci beaucoup. Bon، الثقة في النفس، عباك الثقة في النفس تحتاج اخصائي نفساني يمدلك اكثر، خير من انا، خير من راي تاعك باك تاع عبدو. انا بالنسبة لي الثقة نديها مع الاخصائي النفسي. انا واحد محتاج ثقة في نفسي، انا محتاج دوكا يكون معنا اخصائي. انا ماذا بيا انا دوكا نستنى في l'avis تاعك باش تفيديني انا en personne، parce que انا قبل ما ندير اي حاجة نحسب لها، بصح نونجاجي نديرها. بصح بالك عباد يقول لك ما عندكش ثقة في نفسك، لا بالك تحسب. نعطيك عقلية تاع خوك السوله، انايا ما كان والو، نصدم direct direct. زعما راح نجوز un examen، راح نجوز ال permis، راح نجوز الباك، راح نجوز مع واحد، راح نجوز عند الطبيب، نصدم directement. بالك هذا هو الحاجة اللي تردك شغل دير confiance في روحك، خاطش اللي يخاف ما يدير والو. تخاف تخاف، انت تخاف تهضر مع هاد la personne تحبو، ما تهضر معاه. انت تخاف تسوق طوموبيل، ما تسوقها à vie. انا à mon avis اصدم directement, mais لا تؤدوا بايديكم الى التهلكه. ماشي نقول لك انا نروح صدم، c'est-à-dire انت je sais pas، انت ما قريتي ما والو، الباك العام complet تمسخري، ومن بعد تصدمي تروحي directement l'examen ما تجيبهش. Non، انت على بالك وين راكي تحطي رجلك، هذه c'est باينه. واللي جابها ربي مرحبا بها. انت توكل، شو انت واش دير؟ تنوض صباح ربي، اتكل على ربي وقول باذن الله فيها خير. دوكا شوفي اختي، انت راكي في هاد le chemin، هاد le chemin انت على بالك بلي هاد le chemin il est juste، على بالك بلي هاد le chemin ما فيش عفسه تاع حرام، ما حش ديري حاجة ماشي مليحه، على بالك بلي هاد le chemin راح تلقاي un objectif منه، راح تلقاي هدف منه. Alors علاش تخافي؟ Engagez direct. علاش ما ديرش confiance في روحك؟ Engagez direct. انت على بالك باللي هذه مليحة وهذه مليحة والطريق اللي راني فيها مليحة وراني تحت ربي سبحانه. اي ما انا vas-y fonce، علاش نخاف؟ انا جاي هكا. كي يكون زعما راكي داخله dans un chemin ما تعرفيش، راكي رايحة تعيشي في بلاد ما تعرفيهاش، راكي حاجة تسي حاجة جديدة jamais شتيها، تما اللي يكونوا عندك les doutes، تما اللي تكوني موسوسه. صبر دقيقة نخمم لها، دوك نقرا عليها sur YouTube، نقرا عليها sur internet، نسقسي des amis، نسقسي ناس جوزوها، c'est bien. Mais انت على بالك باللي هذه الحاجة على بالك بها، vas-y fonce direct. هذه عابك النقطة، بزاف البنات أكثر من الولاد ترو بزاف الحسابات، زعما اي رايحة البلاصة ولا رايحة تجوز حاجة، ولو كان ما ننجح، ولو كان ما نجيبش مليح، ولو كان نخسر، لو كان تدخلوا في حاجة مجهولة، في الغيبيات، حاجة ما على بالناش واش راح يصرى، وبالك حد تلقى حاجة مليحة. هما ما يخموش هكذا. عباك كاين حاجات، كاين افكار، الافكار تاع اللاوعي داخله في اللاوعي. هاد الافكار هما اللي يحطموك. العقل اللاواعي، العقل الباطن لازم يخدمك. واش يخدم؟ واش معناتها يخدمك؟ ماشي يجي ضدك، يجي معاك. كيف يجي ضدك؟ بالك السؤال يجي صعيب، نقولوا زعما نحصروها في côté تاع وحده عجوز الباك. كيف يجي ضدك العقل الباطن ولو كان زعما السؤال صعيب وكيفاش يخدمك؟ يخدمك par exemple ندير اللي عليا والباقي على ربي سبحانه. العقل اللاواعي واش تعطي له يامن يصدق. من جهة واحدة اخرى، هادو اللي ما عندهمش ثقة بالنفس، واش معناتها؟ معناتها اني انا نركز بزاف على ال côté الضعيف اللي فيا، ما يركزوش على نقاط القوه. واش ديروا؟ تجيبوا ورقة وستيلو. الورقة هذه ماذا بينا تكون فيها لون معين، احمر ولا اخضر ولا ازرق ولا، نكتبوا فيها كاع نقاط القوة اللي عندي، كاع الحاجات المليحه اللي فيا، ماشي الحاجات اللي ماشي مليحه. ونكتب الحاجات اللي درتهم في حياتي déjà، كنت خايفة منهم و déjà انا درتهم في حياتي déjà. كل ما كون داخله على امر ولا داخل على حاجة تبدا الثقة بالنفس نتاعي تنقص ولا تحبط، نروح نغمض عيني ونتفكر هذاك اللون. كاين حل واحد اخر ديروه باش تزيد عندكم الثقة بالنفس نتاعك. شوفوا انسان نموذج، مثلا خوك، اختك، يماك، باباك، اي واحد تكون عنده الثقة بالنفس تاعو عاليه، ودائما خمم دير كيما هو. Remarquer، ابقى لاحظ فيه، ن remarquer في المواقف كيفاش تتصرف، تحطت في مشكل كيفاش تتصرف يما، فهمتني؟ سما نرفد من عندها، نتلقى الدروس. اعطيني مثال مثلا باش يفهموني اكثر، اعطينا مثال مثلا على، اعطينا مثال. راني عند الضياف وحشمت نقول لهم وين جاي صانيت. Très bien. هنايا في هذه الحالة واش نديروا؟ مثلا راني انا حشمانه. انا دوك نحط روحي انا في بلاصة يما. انا مثلا نجي نسقسي روحي ونجاوب روحي، لو كان زعما يما في هذا الموقف، انا في بلاصة يما وكانت حابة تدخل ال sanitaire، واش دير؟ اكيد يعني راح تقول لهم وراو ال sanitaire، normal، بكل يعني عادي. بصح في نفس الوقت نقاط الضعف نتاوعي نخدم عليهم ثاني. نخدم عليهم. الحاجة الثالثة باش تزداد عندكم الثقة بالنفس. الثقة بالنفس راهي كيما نخدموا عليها داخليا نخدموا عليها خارجيا. par exemple، ماشي كي نكون في بلاصة راني قاعدة هكا مكمشه ونحب نكون واثقة من نفسي، لا لا، راني في بلاصة نفرد ظهري ولا راني محبطة راسي ونحب الثقة بالنفس تاعي تزيد لي، non، ماشي راح تزيد لك، راح نطلع راسي par exemple. كانت تطلع ماشي تخرج من الكادر. لو كان ايه. تما غير ما تزيدش تطلع راسك، راك سوا سوا. اخرى من جهه، كاينه ثاني حاجه، الصوت. دوك انا كي نبدا نهضر معاك، صباح الخير، واش راك؟ لا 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 لا، قال صباح الخير، واش راك خويا؟ لاباس؟ ça va، الحمد لله. ثاني ماشي برجولية ولا لا لا، ماشي تخلعوا، لا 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 لا، نحافظ على المستوى نتاع الصوت نتاعي باللي باش يبين للناس بلي واثق من نفسك. وهكذا sans faire attention، بلا ما تفيق، الانسان راح يولي واثق من نفسه. تاع مستوى العين تاعي في المستوى تاع العين تاعك، هذه يسموها في علم النفس الجذب، قوة الجذب. هنا تكون t'attirer الناس، تجلب. مثلا انا جوزت concours، من 20 واحد خيروني انا. مثلا انا كنت نهضر بصريح العبارة وكنت نهضر وعلى بالهم بلي انا عندي bagage في مخي، ماشي نهضر باش نهضر، وكنت نهضر شغل ولا يشوف فيا. هذه ال psychologue اللي راح كي يشوفك واحد ولا كي تجي عندك وحده ماشي واثقة من نفسها، انت على بالي لو كان يعني تحتك بك شوية برك راح تزيدي لها من ثقتها بنفسها. هذه les solutions تمديهم كاع. كاين بزاف على كل حال، احنا اختصرناهم باش نكونوا واضحين. اذا راكم حابين تزيدوا احنا اختصرنا برك. في commentaire قولوا لنا est-ce que راكم حابين نديروا deuxième épisode تاع هاد la vidéo. السلام عليكم، معك رانيا من بويرة، 21 سنة، إنسانة عندها يعني problème واحد في حياتها واللي مأثر على حياتي بزاف، اللي هو le bégaiement ولا التأتأة. juste histoire اللي خلتني نحس بهذه الحاجة. كنت نعرف إنسان وش كان متقبل هذه الحاجة، يعني كان عادي جدا. الوالدة تاعو بالذات كانت تعرفني وعلى بالها أنا كي كنت صغيرة كيفاش كنت، وعلى بالها كيفاش أنا دايرة نستريسا بزاف. كان راني نستريسا بزاف، ما نوليش نحكي normal. جا نهار قال لي رانيا بلي voilà راني حاب نخطب من هكذا. قلت له oui bien sûr، مرحبا بك كذا. راح ليماه، يعني باش نكونوا واضحين، يعني كل شيء بسمعت وذني، ما قالوا لي ما والو parce que l'appel كانت تمشي بيناتنا. راح ليماه قال لها يما راني حاب نتزوج ومنا ودا. قالت له oui bien sûr، نروح نخطب لوليدي، نروح نخطب الكبده تاعي، هذا واش عندي كذا. قال لها لا لا، الطفلة كاينه، روحي خطبيها لي. قالت له شكون؟ قال لها فلانه بنت فلانه وفلان. هنايا سمعت juste كلمة واحدة اللي vraiment قلبت لي حياتي complètement. قالت له اذا انت راك حاب يخرجوا ولادك عقوني كيما يما، انا مانيش حابة نشوف ولاد بني هكذاك. يعني هادي c'est vrai، بالك الناس تجيهم normal، normal، شغل juste يخسروا عليك كلمه، ديريش على هضره الناس وانتيا normal. بصح وشنو مهما كنت قاعدة تاثر عليك هاد الحاجة اللي خلاتني نديكوفري بلي فيا حاجه، خلاتني نديكوفري بلي انا مانيش كيما الناس. في la fin ما عليا غير نقول لك عبدو ميرسي بزاف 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 على هاد الحاجة اللي درتها لنا. بالك انت تشوفها صغيره، بصح انا pour moi نشوفها بزاف كبيره، يعني vraiment اللي خليتنا نفرغ واش كاين في قلبنا، خليتنا نسولاجيو، خليتنا يعني نهضروا واش كاين في قلوبنا بلا ما يستشفاو فينا الناس، بلا ما شغل بلا ما يعرفونا الناس اصلا يعني. و merci beaucoup والله بزاف، ورانا نستنى وراني نستنى في la réponse ديالكم. انايا على التأتأة هذه، كاين بزاف des gens عندهم تأتأة. انا يما عندها التأتأة وجدي تاع يما عنده التأتأة هذه. انا ça me dérange pas، donc انا ما نتكلم عليها. c'est à mon avis normalement كاين des exercices يديرهم الطبيب tout ça وبالعقل بالعقل بالعقل تتسرحي باذن الله. انا نحكي على l'histoire هذه اللي صرا ما بين كان خاطبك السيد ومن بعد ما قبلش كذا. malheureusement ولا لحقنا le point وين مراة ام بريزي بنت عندها 21 سنة راهي حايبه un truc حلال tout ça على جال petit problème اللي ما على بالكش même pas est-ce que راح ولادها يخرجوا هكا. تعلمي الغيب انت باش تقولي que. Tu vois، عندنا oui، تعلمي الغيب انت باللي ولادك ولادو راح يخرجوا هكا عقاقنا. وين على بالك انت؟ بالك ولادو راح يخرجوا خير من وليدك، بالك ولادو راح يخرجوا خير منك انت. ها سيدي، وين على بالك انت؟ Tu vois، شغل دخلتي في الغيب. هذه c'est un truc n'importe quoi. Bon، لازم تسمع كلام يماك. C'est vrai، يماك ما رضاتش عليك، باينه ما تقدرش تخرج معاها الطفلة هذه وما تقدرش تكون معاها في الحلا. On est bien d'accord. انا يما ما ترضاش عليا لو كان معك ولا تكون مسرحه، ما ترضاش عليا، ما ترضاش عليا، tu vois. كان جا وليدها هو اللي عنده التأتأة، لو كان زوجاته بواحدة اخرى. زوجاته بواحدة اخرى. Normal، وليدي سيد رجال. Exactement. La vidéo destinée directement للطفل وللطفله ويما. السلام عليكم مدام، معك عبدو ايبايتشا. حنا on est des youtubeurs، نديرو les vidéos في يوتيوب. حنا le plaisir تاعنا اللي هو نزرعوا البسمة في وجه الشاب الجزائري. ماناش ندخلوا رواحتنا في حياتكم، c'est juste que نمد لكم des idées، وراي معكم طبيبه راح تمد لكم des idées. Que madame، ماشي عيب كي يكون طفله ولا طفل ولا وليدك راح تزوجي ولا مرت الطفلة راح تزوجيها لوليدك، تهضرش مليح. انت ما تعلميش الغيب باش تقولي que ولادي حيخرجوا هكا. هاد الطفل راح نتحيلو parce que راجل سمع كلام يما، mais هاد المرة درتي غلطه باك اثر على حياة وليدك. قول الطفل كان يحب طفله، من بعد تمدي واحد اخر، باك عندهم نطيحوا في ال cas اللي سمعناها مقبله تاع الزواج بالغصب. تأتأ، انا كانت عندي معها expérience نبارطاجيها معكم. انا ثاني كنت نتأتأ ومازالني نتأتأ دوكا واحد 1%، 2%. انا كنت داير في بالي ما حنش كاع نجوز حتى passage télé، ما حنجوز حتى راديو. هاد التأتأة انا كنت نخافها كنت صغير parce que تقدرش تهضر حتى كلمه. Mais en fin de compte، كي دير confiance في روحك، تعرف باللي انت انسان خلقك ربي سبحانه، ما فيكش عيب. التأتأة هذه ماشي عيب، تقدر تعالج روحك، تقدر تعالج بزاف حاجات، mais شغل لازم تشوف اخصائي، تشوف طبيب يمد لك نصائح، يمد لك عفايس. انا par exemple تعالجت عند واحد اخصائي في التنمية البشريه، عالجني في البحر، كنت نتنفس في البحر هكذا، بعد راحت لي هاد العفسه، الحمد لله. باك تعرفوا كي كنا في القالب. الحاجة الاولى، حبيت برطيها كما نقولوا شوية نصائح على التأتأة ومن بعد ندخلوا الموضوع تاع، لانه عندها زوج مشاكل هي. الحاجة الاولى، التأتأة هذه نتاعها نفسيه، اسمها كي تصرى لها حاجة ما تقلقها ولا تأتأ، على حساب واش قالت هي هنا. واش معناتها؟ معناتها انه قلقت بدات التأتأ. واش حبيتك ديري؟ حبيتك تتقلقي، تكوبي، ديري عفسه. دوك نفهمك واش ديري، ومن بعد هكذا راح تتكلمي calme، راح تكوني هادية اكثر. كي تكوني مقلقة ديري التنفس البطني. كيفاش التنفس البطني؟ معناتها نديرو الشهيق، لازم تتعمر كرشنا بالهواء، تتنفخ كرشنا، ماشي صدرنا. كاين بزاف كيفاش يتنفسوا. في théâtre، كيما كنا نديروها في théâtre. تهضر بكرشك هكا. Très bien. السلام عليكم. parce que اللي كاين بزاف اللي كي يتقلقوا يضيق فيهم النفس. علاش يديروا هاد الاخر تاع التنفس؟ Parce que كي يضيق فيهم النفس راح لازم تستناي، زعما مثلا نزيد نديروا الشهيق، بعد نستناو 3 ثواني ومن بعد زفير. كل مرة نزيدوا في المدة نتاع اللي نحبسوا فيها النفس داخل الكرش تاعنا. نروحوا دوكا ليمات الولد. جاب لي ربي يتزوج تقليدي، يعني بالك يماه فرضت له كاش وحده، ولا هي باباها قال لها تزوجي بالسيف عليك، ولا الحاجة غالطه 200%. وليدك مقتنع بهذا الطفله، خليه يتحمل مسؤولية الاختيار تاعو. من جهة واحدة اخرى، انا نشوف باللي الطفلة هذه اللي حبسوا عليها ولا اللي بطلوا عليها، انا نقول لها هذا يسموه تنمر. قالت لك باللي يمات الولد حكات عليا هضره ماشي مليحه، وهذيك الهضرة اللي اثرت فيا. انا نقول لك انه هذا التنمر يعني ولا ال point faible اللي فيك قلبية point fort. خدمي دوك انت وشنو هي الحاجة اللي فصلت ما بينات ال bégaiement، تأتأة. دوك انا نخدم على روحي تتسرح الهضرة تاعي. Par exemple، كيما انا في بداية حياتي تنمروا على واش؟ تنمروا في رايك انت في ميزك على التخصص هذا اللي خيرته تاع علم النفس، parce que قبل كي بديت انايا عندي 12 سنة من اللي بديت الخدمة وكل حاجه، كيفاش واحد تخدمي مع المهابل، مع باش واش ناضوا يضحكوا هادو من الناس من فاميلتي. كاع. من فاميلتي. قاعد يقول لنا. ومن بعد واش درت؟ هذا كاين هذا. بصح من بعد واش درت انايا؟ انا ما ريبونديت ما حتى حاجه. هاد العفسة هاد تنمروا عليا بها، قررت نكون ناجحه، انا نوري لكم علم النفس هذا وراح يوصل واش راح ندير به انا. Finalement بعد مع الوقت كاين هاد من الناس اللي ضحكوا عليا وضحكوا على التخصص، على اللي درته، جابوا لي ولادهم باش نعالجهم وعالجتهم. Merci beaucoup docteur كي كنتي في la chaîne YouTube تاع عبدو وبايتشا. والله ميرسي لكم انتوما، parce que هذا يعني شرف ليا انا كي راني معاكم، وكنت يعني حاجة تجربه جديده، اول مرة نجربها في حياتي كامل، والله العظيم، ومليح كي اول تجربه كانت معاكم. دام تجربه تاعك كانت مع بايتشا، راكي رابحه ان شاء الله، راكي رابحه رابحه رابحه. كما يقول لك، ابواب القناة تاعنا راهي مفتوحة لك في اي وقت. بدا ابواب بدا يعرض في الناس، بدا يعرض في الناس، بدا. Partie deuxième حنديروها ان شاء الله، mais بعثوا لنا les vocaux شوية دراري غير انسى. قدرنا نختاروا que خمسة ولا ستة منهم اللي جوزناهم في الفيديو. بعثوا لنا بزاف des vocaux. ان شاء الله راني حايب نعاودوا هاد la vidéo. إن شاء الله، والله إن شاء الله. راني حايب نعاودوا هاد la vidéo ب des vocaux جدد، بحكايات جدد، ب des histoires جدد، باش نتوما تستفادوا وحنا تاني نستفادوا. Même انا عباك بلي même انا او طلع لي ال moral، وراني تعلمت بزاف حاجات من عندك دكتور، وتعلمت بزاف Avec حاجات plaisir. مع انا عند في خاطري ان شاء الله يلحق هاد la vidéo زوج عيبات برك. كيهضروا لنا، واحد يهضر لنا على الفشل وواحد يهضر لنا على المسجون. Mais حاب واحد كي كيفاش مسجون؟ خرج من الحبس، c'est كيفاش bien. قابلوا المجتمع. C'est هذا كان يحب c'est vrai. expérience. ولا المراة المطلقة par exemple. Très bien. C'est la même chose, c'est la même chose. واللي حاب يبعث لنا، وين يلقانا بايتشا؟ انستغرام، هذا ما كان. Alors انستغرام تاع بايتشا هاو هنا مكتوب بايتشا، وانستغرام تاع عبدو راه هنا. بعثوا لنا كاع les histoires تاعكم هنا تحت في انستغرام في des vocaux، ولا راكم حابين تبعثوا لنا des vidéos ثاني تقدروا. Par exemple, je vais donner un exemple. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. انا عندي un problème اللي هو ما نقدرش نرقد في الليل، كي نحط راسي ما نرقدش rapidement، كي نبات مع صحابي يرقدوا direct، انا ما نرقد. هذا c'est un problème par exemple. صح. انا ما ابقى عندي كاين اللي عندهم شنو هو كي نبات في داركم واش نرقد؟ Par exemple. والله ما نرقد في دارهم يا خوتي. انا عندي l'allergie كانسان كبشر، هو عنده الصوف في دارهم وعنده مطرح واحد ما تمشي تاع الصوف يرقد فيه ويخليني نرقد في الصوف. انت صاحبي، خلينا شويه. Merci beaucoup خوتي، يعطيك الصحة docteur، merci beaucoup. يسلمك. الانستغرام تاعها تلقاوه لتحت aussi، ادخلوا ديروا لها abonner، وماذا بيا تشوفوا كاع les vidéos تاعها. ولا عندكم si vous avez des questions، si vous avez مواضيع حابين تتكلموا فيهم، مرحبا بكم. لازم تابوني في la chaîne YouTube، لازم تابوني فيها ولازم تابوني في انستغرام. تشاو. تشاو، bye bye.